درسنا الجديد بط وطيور. نلاحظ في الصورة 3 أصدقاء، عندهم بط وطيور. بط وطيور. طارق يقول: في دارنا بط، في دار لطفي وز، في دار طالب بلبل، بلبل طالب طار. حرفنا الجديد حرف ط. ط. بط. ط آخرية. ط أولية. طيور. طارق. وط وسطية. لطفي. أقرأ الدرس مرة ثانية. بط وطيور. طارق يقول: في دارنا بط، في دار لطفي وز، في دار طالب بلبل، بلبل طالب طار. ط. ط. أصدقاؤنا الثلاثة في هذا الدرس هم طارق، لطفي، طالب. طارق، لطفي، طالب، كلهم في أسمائهم حرف ط. طارق، لطفي، طالب. حرف الط مع حروف المد: ط، آ، طا، ط، أو، طو، ط، إي، طي. ط مع الحركات القصيرة: ط مع الضمة ط، مع الكسرة ط، مع تنوين الفتح طن، مع تنوين الضم طن، مع تنوين الكسر طن، مع الشدة ط. في هذه الصورة عندنا ب ط، بط، بط. و طو يور، طيور. بط، طيور، بط وطيور. رق، طارق، طارق. طارق،
طارق يقول. طارق يقول في دارنا. دارنا، في دارنا. بط. بط. بط، في دارنا بط. طارق يقول في دارنا بط. في داري لطفي. في دار لطفي. ما هذه الصورة؟ في دار لطفي وز. طارق يقول في دارنا بط. في دار لطفي وز. في دار لطفي وز. في دار طالب. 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 بلبل. بلبل. طالب. طالب. في دار طالب بلبل. في دار طالب بلبل. بلبل. طالب. طار. في دار طالب بلبل. بلبل. طالب. طار. بط وطيور. بط وطيور. طارق يقول. طارق يقول في دارنا. دارنا بط. طارق يقول في دارنا بط. في دار لطفي وز. في دار لطفي وز. في دار طالب بلبل. بلبل. طالب. طار. ط أولية. ط آخرية. ط وسطية. لاحظوا حرف الط لا يتغير عندما يكون في البداية أو في النهاية أو في الوسط، هو نفس الشكل ط. نقرأ الدرس مرة ثانية. بط وطيور. طارق يقول في دارنا بط. في دار لطفي وز. في دار طالب بلبل. بلبل. طالب. طار. ط أولية. ط آخرية. ط وسطية. شكرا لكم. إلى اللقاء في درس جديد.